يا كل زوج، عايز أسألك سؤال مهم جدا. حضرتك فاكر إن الست اللي في بيتك دي جت علشان تخدمك؟ فاكر إن صوتك العالي عليها رجولة منك؟ حضرتك فاكر إنك لما تزعق لها وتنام وهي مخنوقة إن الموضوع كده عادي؟ طيب اسمعني كويس جدا يا كل زوج. البنت دي كانت عايشة في بيت أبوها متشالة فوق الراس، اتربت واتدلعت واتحبت، وسابت كل ده. الزوجة سابت كل ده وجات لك انت، اختارتك انت تكون امانها، فمش تكون وجعها. الزوجة يا جماعة مش خدامة عندك، دي امانة. فالست اللي في بيتك دي مش جري، مش واحدة جبتها علشان تكنس وتطبخ وتخدم وبس. دي بنت ناس، ودي كريمة، دي روح اتعلقت بيك. حضرتك لو اكرمتها ربنا اكيد هيكرمك، ولو كسرتها ربنا شايف ومطلع عليك. فافتكر دايما كلام النبي عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. يعني مقياس الرجولة هنا، مقياس الرجولة الحقيقي بيبان جوه البيت مش قدام الناس. فكلمة منك كزوج لزوجتك، كلمة منك ممكن ترفعها، وكلمة منك ممكن تهدها، وانت عارف الكلام ده كويس جدا. فانت عارف ان ممكن كلمة منك تخليها اسعد واحدة في الدنيا، وكلمة منك ممكن تخليها اتعس واحدة في الدنيا. فممكن تقول لزوجتك كلمة طيبة زي تسلم ايدك، انا مقدر تعبك، ربنا يخليكي لينا. وعارف ان كلمة تانية ممكن تكسرها سنين قدام، زي انت ما بتفهميش، او انت مالكيش لازمة، او يا ريتني ما اتجوزتك. فالكلام ده كله يا جماعة كارثة من الزوج لزوجته. وخلي بالك، كل كلمة طالعة منك محسوبة عليك. ربنا ربنا قال في القرآن الكريم: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. يعني مفيش كلمة بتضيع، يا إما تترفع لك يا إما تتحسب عليك. الست مش ضعيفة، بس بتستحمل. فالست ممكن تستحمل ضيق الفلوس، وتستحمل تعب، وتستحمل ضغط، بس أكتر حاجة بتكسرها قلة التقدير، الإهانة، الإحساس إنها مش مهمة ومش موجودة، وإنت يمكن مش واخد بالك. فأزواج كتيرة جدا بتقع في أخطاء كارثية، زي مثلا بيدي إهمال كبير جدا للزوجة وكأنها مش موجودة معاه. فيا كل زوج تذكر إن رضاها عنك ممكن يكون سبب رضا ربنا عنك، والعكس صحيح. يا جماعة حسن الخلق هو اللي بيعيش، مش الفلوس. الفلوس عمرها ما بتعيش البيت، صدقني. ولا الصوت العالي، ولا السيطرة. اللي بعيش البيت الرحمة والكلمة الطيبة والاحتواء. فالرجولة مش إنك تكسب خناق، الرجولة حضرتك كزوج إنك تكسب قلب. يا كل زوج بص في وشها النهاردة، بص في وش زوجتك النهاردة، وقول لنفسك: هي تستاهل مني إيه؟ لو زعلتها صالحها، ولو قصرت اعتذر، ولو تعبت خفف عنها. يمكن كلمة منك النهاردة تكون سبب إن بيتك يبقى جنة صغيرة، بدل ما يبقى نار ساكنة محدش شايفها. يا كل زوج افتكر دايما، الست اللي في بيتك دي يا إما تبقى سبب سعادتك في الدنيا والآخرة، يا إما تبقى خصيمك قدام ربنا. فاختار أنت هتكون مين فيهم.